السلام عليكم، صباح الخير، شراك خويا؟ لاباس؟ الحمد لله. حبيت نسقسيك برك، اسمح لي، على الحشيش هنا، الدواء اللي ينبت هنا في الطاسيلي بعد، واش تعرف انت؟ كاين الدواء نتاع الريح، الغاز، وكاين الدواء نتاع الكلاوي. اسمه تاطيت، نقولوا له تاطيت. نتاع الريح اسمه تبرمت. تبرنت. كاين شندقوره، تنبت بين الخشوره، تنفع 100 ضرورة. كاينه هذاك دائما كي دير لاتاي، دير الورقة شوية في لاتاي تشربها. صحة. والله كي تمرض الكرش نتاعك ولا حاجه، اتبعها في الماء، اشربها، تموت ان شاء الله الكرش هذا. ان شاء الله. ان شاء الله تموت. هادو هما الدواء اللي نعرفهم. كاين قلت لنا كاين تاع الدواء ثاني تاع كاين الزيت. اللي يطيبوا بها اينسنيس، مليح حتى هو. اسمه اينسنيس. اينسنيس. يطيبوا به الدهان. الدواء تاع المرة اللي تزيد قلت لنا كاين ثاني. لا. هذا هو الدايو. والحشيش اللي كاين، لا بغا ما يداويش، واش كاين هنا؟ واش ينبت هنا الحشيش نقول له؟ هذا هو الحشيش اللي ينبت هنا ياسر، هذا هو. كيفاش يسميوه؟ يسميوه هيفس. اميو. اميو. الكا. الكا. تهنا. تهنا. والبطيخ هذاك واسمه. امسككي. امسككي. هادو هما العطا. تهاوت. تهاوت. افتزن. افتزن. تلول. في بلاص تلول، مش في كل بلاصة. تفلتست. تفلتست. اليو. كاين. هادو هما. هادو هما. هادو هما. البطيخ واسمه. وكاين ياسر ياسر الاسماء ما تودري. تما صافي كاين بزاف ناس يحسبوا صحراء ما فيهاش الحشيش وما فيهاش، بصح فيها بزاف وقيله. وقيله فيها بزاف الدواء. فيها بزاف دواء. وقيله. اي صح، merci. و les animaux.